تونس كشعب صراحة يعني شعب كنقدروا، وكاين ناس، كاين توانسة كيحبوا الجزائر ويعترفون بخير الجزائر. هذا موضوع اخر باش نتكلم عليه دابا. وقع هذيك اللقطة اللي نشروا فيها واحد الخريطة اللي هي خريطة عيب انك تشري ديك الخريطة، يعني كتونس ماشي، يعني بغيت نعرف انا ديك القناة اللي نشرت ديك الخريطة اللي هبطوها منين خرجوها؟ خرجوها من الفيسبوك، ماشي خريطة. وهذا انا لا اعتقد انه هفوة او لا يعني خطأ تقني او لا. سفيان انت خويا وعزيز عليا وفوق راسي. سفيان راك عزيز عليا خويا، وانت راك خويا وحبيبي وفوق راسي. لا حبيبي هذاك ما شوف، باش تعتذر ما تخرجش قناة إخبارية وتقول لك خطأ ما خطأ، لا، خاص يخرج قرار من الفوق، من الفوق. يعني المسؤول على وزارة الإعلام خاصو يخرج ويشرح، حيت هادشي ما فيش ماشي ما كاينش télécharger، هادي راه ماشي social media وفيسبوك وتيك توك، هادي راه قناة رسمية. والقناة الرسمية كيما الجزائر، حتى الجزائر ممكن تحيد الخريطة ديال تونس وتردها جزائر، حتى هي ممكن ديرها، تحيد شي حاجة سميتها تونس وترجع جزائر. فالقناة كيما بغات تكون، خاص القناة الرسمية عندها وزارة تبع وزارة الإعلام، خاص الوزير الإعلام أو لا شي واحد تابع ليه يخرج ويصرح ويقول ودي خطأ كذا كذا. وهذوك الناس كاملين اللي داروا الخطأ خصهم كلهم يطردوا للزنقة ويترباو. هذه اللي كنعرف أنا، باش أنت تنوض تقيس الجزائر واحد الصورة اللي تهين الجزائر وتمس من الأرض الجزائرية، اسمح لي، راكم عارفين العرجة كيفاش رجعت بالبوق، وأيت الواحد ديال العيش رجعت باش بالمترو والقبص. ف هاد القضية ديال اعتذروا اخويا سفيان، انا خطيني من ما كاينش هادشي، ما كاينش قناة رسم، قناة لا، خاص يخرج بيان رسمي من الدولة ويطلب الاعتذار. ديك الساعة نقدر نقول لك واه. اما باش تقول لي قناة انها اخطاء او خطا او واش لاعبين في خدامين هادو في ال téléboutique، ولا واش وزارة الإعلام ولا téléboutique؟ كتعرف شنو téléboutique؟ هو داك اللوكوطوريو، téléboutique ديال الاتصالات اللي كدير فيه recharge التليفون وكتبقى تقول لي صيفط لي الامانة وصيفط لخويا وصيفط لاختي وصيفط لامي وصيفط لبويا. الا كان téléboutique نقولوا téléboutique. كانت وزارات الاعلام والانتاج ولا بغيتي تسميها، تخرج وتقول اودي شنو كاين شنو كاين. حيت انا ما هذا ماشي لعب، هذا ماشي لعب دراري صغار، هذه راه خطوط حمراء معلم. الناس دخلت الحبس اخويا سفيان، صلصه بوعلام راه دخل فيها 5 سنين ديال الحبس. وكما العفو الرئاسي ديال عمي تبون، حيت القضية فيها مصالح مع المانيا، كان راه باقي مازال يبقى مرمي تما في الحبس وتفكوا منه لا يموت لهم تمايا. هذه وحده. داك ال journaliste الفرنسي دابا مرمي في السجن اللي كيتكلم عليه انفانتينو، راه هادي راه ماشي اللعب هذا، اسمح لي. يعني ارض ماتوا عليها الناس، يجي واحد يدير لك صوره ديال واحد البابوني رسمها وحطها تما، ويجي واحد يقول له شفت التصويره درت، والله العظيم ما شتي توانسة خوتنا يا توانسة خوتنا، الله يلعاك كيأيدونا، هما كيضربوا في الكراغيله. بزاف الناس بداو كيقول لك خصنا تكون اعاده النظر في العلاقات التونسية الجزائرية، او لا. انا بغيت نعرف هذاك اللي خدام في الاذاعة التونسية واش مروكي واش تونسي، شكون هو؟ حيت الا داك السيد اللي دار الغلطة هذه لما تحاسبش، اذا كتبقى الدولة كلها غير مهتمة لداكشي اللي وقع.